الاتحاد التونسي يستعين بمسؤول سابق من أجل ضم هؤلاء اللاعبين إلى نسور قرطاج. لن يغلق الاتحاد التونسي لكرة القدم باب ضم لاعبين جدد، ويواصل سياسة استقطاب المواهب من مزدوجي الجنسية رغم مغادرة المدير الرياضي السابق لنسور قرطاج محمد سليم بن عثمان الذي انتقل إلى النادي الصفاقسي من أجل تولي لمنصب نفسه. ولم يعلن الاتحاد المحلي لكرة القدم حتى الآن هوية المدير الرياضي الجديد للمنتخب التونسي، ما ترك فراغا مؤقتا وسط مخاوف من ضياع بعض المواهب المغتربة في أوروبا بسبب الوضع الإداري الحالي، تزامنا مع نهاية عهدة المكتب التنفيذي المؤقت يوم الاثنين 15 يوليو تم وزع الجري. ويتجه الاتحاد الدولي لكرة القدم نحو تمديد فترة قيادة الرئيس الحالي واصف جليل لبضعة أشهر، ما جعل هذا الأخير يتخذ قرارات عديدة في الأيام الماضية في انتظار القرار الرسمي من فيفا حتى يستمر في توقيع العقود، منها تعيين المدير الرياضي الجديد اللذيس خليفي بن عثمان. قرروا الاستعانة بمحمد سليم بن عثمان إذا احتجوا إليه في المفاوضات مع اللاعبين، وبالأخص إسماعيل الغربي وهيثم حسن ويوسف الشرميطي، بما أنه قاد الاتصالات مع هذا الثلاثي منذ سنوات وهو يعمل على ملفاتهم بانتظام، ولديه علاقات عديدة بوكلاء هؤلاء للاعبين وعائلتهم، ما قد يساعد الاتحاد التونسي مستقبلا في حسم الأمور. وأضاف المصدر نفسه أن ابن عثمان حاز موافقة لاعب نادي فياريال المعاري إلى سبورتينغ خيخون هيثم حسن من أجل تعزيز صفوف منتخب تونس مستقبلا، لكن ارتباطه مع فريقه بالملحق المؤهل للصعود إلى الدوري الإسباني الممتاز الشهر الماضي أجل ضمامه إلى كتيبة نسور قرطاج، لكنه عبر رسميا عن رغبته في ذلك، وأكد حينه أنه لن يلعب سوى منتخب تونس رغم المنافس القوية مع مصر على ضم هذا اللاعب. وللإشارة تمسك واصف جليل بمحمد سليم بن عثمان وحاول إقناعه بالتراجع عن المغادرة، لكنه أصر على قراره واختار ترك مهامه بعد تجربة استمرت أكثر من 4 سنوات، مؤكدا أنه يحتفظ بذكريات طيبة جدا مع الاتحاد التونسي لكرة القدم، وأنه سيواصل تشجيع اللاعبين ودعم الفريق مستقبلا.